الشتا دايما بيبقى الفيروسات بتنتشر اكتر ودور البرد بيزيد بين الناس سواء اطفال او كبار. السنة دي والدتي كانت تعبت، وكان الدور بتاعها صعب، بس الحمد لله بقت احسن يعني. والدكتور كان بينصحها ان هي تشرب دايما حاجات مشروبات سخنة وكده. فمن ضمن المشروبات كنت جربت اعمل لها كده مشروب الزعتر. احنا عشبة الزعتر دي بنجيبها، بنحب نحطها في تتبيلات في الاكل، في الشوي مثلا، البانيه، المكرونات. يعني بنحب نستخدمه، بيدي نكهة حلوة. فحبيت اجربه كده كمشروب سخن. غليت كوبايتين مية، بعد ما غليت المية كويس رفعت الكنكة من على النار وحطيت معلقة كبيرة من الزعتر. ما بحبش اسيبه يغلي على النار، يعني انا بحب مية او المية تغلي على النار يعني، بعد كده اضيف لها عشبة الزعتر وبسيبه بقى بعد كده في الكنكة كده، وبغطيه عشان الزيوت العطرية اللي فيه، وبغطيه عشان يعمل برضو يبقى ينقع شوية في المية، فيدي برضو نكهة قوية والواحد يستفيد منه. طبعا هو لوحده مش علاج، يعني لازم يتاخد جنب الأدوية، بس بتبقى حاجة مريحة وفي نفس الوقت مفيدة وصحية.